مساء الخير طلاب، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. وياكم دكتورة حنين من قناة APTR Academic Pharmacy Teaching Room. موضوع محاضرتنا لهذا اليوم هو Therapy of Cough أو علاج القحة. راح أحاول أختصر لكم موضوع القحة بشكل بسيط، لأن هو صراحة موضوع كلش شائع ومهم بالصيدليات وهواية تحتاجوا تنسألون عنه من قبل المراجعين. أكيد راح أذكر بأغلب أسباب القحة لأنه تفصيلاتها كثيرة وتشخيصاتها بعد أكثر، لكن حاول أتكلم بشكل موجز عن الأدوية. قبل ما أشرح لكم عن كل كاتيجوري منهم، ببساطة راح أذكر لك شلون تصير الكف. القحة عبارة عن رد فعل من الجسم تجاه فد مادة معينة substance تعرضت إلها أنت من الخارج. هاي المادة أدت إلى حدوث irritation لللنج مالتك. بسبب هذا الإريتيشن اللي صار حتتنبه الكف ريسبتورز، بالتالي هاي الريسبتورات حتبعث إشارات لمراكز القحة اللي موجودة بالدماغ بالمخ اللي هي كف سنتر إن برين، فالمخ حينفذ الأوامر على إنك تقح. إذن كتعريف إلها هي normal reflex mechanism to protect airways. الغرض الرئيسي من عتها its purpose is to clear the airway so that breathing can continue normally. Most coughs are self-limiting and will be better within a few days with or without treatment. أغلب أنواع القحة تكون self-limiting. شو يعني self-limiting؟ يعني إنه هي تروح لحالها، سواء إنه أنت أخذت علاج أو ما أخذت دواء قللك من أعراضها وحدتها أو ما أخذت، هي كم يوم وتروح. لكن in general الكف اللي تستمر longer than 2 weeks، إذا بقت القحة عندك أكثر من أسبوعين that is not improving should be referred. يعني مثلا إجاك patient للصيدلية قال لك دكتور أنا دا أستعمل علاج قحة سواء أخذه منك أو من غيرك وصار لي أكثر من 10 أيام إلى أسبوعين وما حسيت بأي تحسن، مباشرة تقول له لازم أنت تزور الطبيب، لأنه يعني بس بدون ما تخوفه. أكيد هاي الأشياء الإثكس أصوليات التعامل ويا المريض لازم إنه أنت تحكي له بكل لطافة وبدون ما تخوفه، مجرد تقول له إنه روح طبيب تشيك خليه يفحصك. ليش؟ لأنه أنت تخلي ببالك إنه هاي ممكن ما indicate pathological conditions مثل شنو TB أو bronchitis أو كارسينوما، يعني سل رئوي أو التهاب الشعب الهوائية أو الكارسينوما. مرات هاي القحة تكون عارض لمرض معين، مثلا إنه السبيوتم مالتها يكون green or yellow. إذا كان سبيوتم هيجي لونه green أو yellow هذا دليل على وجود infection، بس إذا كان mucopurulent سبيوتم فهذا معناه viral infection، وهذا يكون أكيد أسهل بالعلاج، ويعني حتى دورته قلب الجسم تستمر أيام وتختفي حالها مثل ما قلنا. زين، أني هسه بلس الحالة إنه هو أخذ علاج وأكثر من أسبوعين وما تحسن وأني حاولت ريفيرال، أكو عندي بعض الحالات من يجيني البيشنت للصيدلية ويقول إنه أنا عندي قحة وعندي هذه واحدة من هذه الأعراض اللي هسه حذكرها، مباشرة بدون ما أنطي علاج وأتفلسف وأقول له جرب وروح وتعال، أقول له الأفضل إنه تراجع طبيب. هاي مباشرة تتحول ريفيرال هاي الكيسات اللي هي إذا كان عنده ألم صدره من يقح ألم قوي، إذا كانت أكثر من 3 أسابيع، إذا كانت القحة تحتوي على دم، إذا كان عنده ألم أو صعوبة بالتنفس أو ويزنج قوي. الويزنج هاي الخرخشة اللي تصير، أو SOP اللي هي short of breathing يعني بصعوبة يجر نفس، أو سبيوتم مو mucopurulent يعني سواء كان يلو جرين رستي بيدم، وفعل ميديكيشن. هاي النقاط يتحول بيها البيشنت مباشرة إلى الطبيب. حتى تهدئ أو تقلل القحة أكيد حتستعمل الميديكيشنز. الكلاسز أوف ميديكيشنز عندي 3 كلاسات من أدوية القحة. النوع الأول أنتي-توسيف اللي هو يستعمل للقحة الجافة. النوع الثاني اللي عندي الميوكوليتكس اللي هو يخفف من لزوجة السبيوتم حتى بسهولة يطلع من صدر المريض. والنوع الثالث هو الإكسبكتورانت اللي هي المقشعات. بهذا السلايد راح أشرح لكم الأنتي-توسيف اللي هي الأدوية المخصصة لعلاج القحة الجافة. قبل لا أبدي أشرح لكم الأنواع أسماء الأدوية مالتها وأنواعها، خلي أقول لكم مبدأ عملها بكل بساطة. مبدأ عمل الأنتي-توسيف يكون يا أما سنترالي مباشرة الدماغ أو بريفرالي. شلون يشتغل سنترالي وشلون يشتغل بريفرالي؟ النوع الأول من أتها اللي يشتغل سنترالي يروح مباشرة للكف سنتر. إحنا قبل شوية قلنا أكو فد شي اسمه كف سنتر، مراكز القحة موجودة بالبرين.
هذا النوع من الأدوية يروح مباشرة للكف سنتر. شنو يسوي له؟ يسوي له inhibition، يعني تثبيط. بالتالي راح يقلل من السايكل اللي تسبب القحة. السايكل اللي قلنا هي إنه مادة تدخل تحسس ريسبترات تؤدي إلى إرسال إيعاز لمراكز القحة اللي موجودة بالدماغ، فالجسم ينطي رد فعل إنه أنت تقح. النوع الأول من الأدوية حيشتغل على هاي السايكل، يقللها عن طريق تثبيط مراكز القحة اللي موجودة بالدماغ. تمام. النوع الثاني حيشتغل بريفرالي. شلون يعني بريفرالي؟ احنا قبل شوية ذكرنا انه الاريتانت او السبستانسز اللي من الخارج تتعرض لها انت تسوي irritation لللانج، بالتالي راح تتحفز الريسبترات المسؤولة عن القحة وترسل إشارة للمخ. هذا النوع يشتغل على إنه يقلل التلامس اللي يحدث بين المادة المهيجة أو المحسسة اللي جايتني من الخارج وبين الريسبترات، فبالتالي راح يهدئ أو يقلل من القحة. لهنا أوكي؟ هسه نبدي نشرحها ككلاسات، يعني نبدي نشرح الكلاس الأنتيتوسيف كأنواع. النوع الأول عندي الناركوتيك، والنوع الثاني عندي النون ناركوتيك. ناركوتيك يعني يسبب إدمان ويسبب سيديشن، يسبب نعاس ودوخة وإدمان. النون ناركوتيك ما يسبب أي شيء من هذا، أو إنه احتمالية إنه يسبب هذه الأمور يكون جدا طفيف. الناركوتيك المثال إلها الشائع والأب الروحي للأدوية الناركوتيك هو الكودايين أكيد، والهيدروكودايين والأثيلمورفين. النون ناركوتيك هو الديكستروميثورفان اللي هو جدا شائع بعلاجات القحة، والليفوبروبوكسيفان والنوسكوبين. فد ملاحظة صغيرة على الكودايين إنه هو لازم يعني أتجنب استعماله جدا للأطفال اللي هم أقل من سنة، وهو يعني مثال جدا شائع على الأدوية of abuse اللي يستعملوها هواية من الأدكشنية، وما يستعملوا لغرض الكف، لا يستعملوا لغير أغراض. والعديد من الفارماسيست don't recommend it، ما يفضلون استعماله داخل الصيدليات. الماكسيموم دوز مالته ما يصير تتجاوز 5 مل، وهو موجود بشكلين بالصيدلية، أكو شكل للأطفال وشكل للبالغين. جرعة الأطفال كل 5 مل من عندها تحتوي على 3 ملغرام كودايين، وجرعة الأدلت البالغين كل 5 مل من عندها تحتوي على 15 ملغرام كودايين by 3 or 4 daily. الديكستروميثورفان generally non-sedating و less side effects، ما يسبب إدمان، والside effect مالته أقل، وله potential for abuse، يعني احتمالية إنه البيشنتس يستعملوه بصورة خاطئة كلش ضعيفة. و doesn't depress the respiration or cause addiction. واحد يعني حتى بالجرعة العالية مالته ما ممكن إنه يسبب دبرس للريسبيريشن، عكس الكودايين بالجرعة العالية من عنده ممكن بسهولة إنه يسبب depress of respiration. It can be given to children of 2 years and over. ممكن إنه يعني نعطيه للأطفال اللي سنتين فما فوق. هسه الأدوية هذه اللي تطرقنا إلها واضح إن هم يشتغلون على النون بروتكتيف كف اللي هي القحة الجافة باللي بدون بلغم. واحدة من الأشياء المهمة إنه أنت لما يجيك البيشنت ضروري تركز على نوع القحة قبل ما تصرف الدواء، لأنه لو هو كان عنده بروتكتيف كف وكانت بيها سبيوتام أو بلغم وأنت انطيته أحد هاي الأنواع اللي هي تستعمل للقحة الجافة، فأنت حتأذيه بصورة كلش كبيرة، لأنه مبدأ عملها إنه هي توقف القحة، فبالتالي حينحبس السبيوتام داخل صدره وما راح يقدر يطلع، فراح يزيد عنده الحالة ويتأذى أكثر. فضروري تنتبهون إلى هاي البوينت. زين. أما في حالة وجود بروتكتيف كف، يعني القحة الرطبة، ويكون الصدر مليان سبيوتم، فالجسم راح يحاول يطلعه ويتخلص منه. شلون؟ عن طريق تنشيط الكف سنتر. قبل شوية أنه إحنا قلنا نسوي inhibition للكف سنتر، أما هنا بالعكس راح أسوي أني تنشيط للكف سنتر، المراكز القحة اللي موجودة بالبرين، حتى السبيوتم يخرج. تمام. أول مثال على الأدوية المخصصة للنوع القحة الويت أو الرطبة أو اللي تحتوي على سبيوتام هي الميوكوليتكس. شو تسبب؟ شلون مبدأ عملها؟ إنه هي تسوي liquefaction للسبيوتم، بالتالي راح تسهل أو facilitate expectoration، حتقلل السبيوتم فيسكوزيتي، حتقلل من لزوجة السبيوتم. المثال الشائع للميوكوليتك هو البروموهكسين اللي حتشوفه بهواية يعني من شرابات القحة. هو السبيوتم حتى يخرج لازم تتوفر به شروط أو يكون يعني بتكستشر معين.
شنو هي هذه الشروط؟ أول شي الفيسكوسيتي مالته لازم تكون مو قوية، يعني الثكنس أو الثخن أو اللزوجة مالته لازم تكون مو جدا سميك أو ثخين حتى ما يلتصق أو يخرج بسهولة. وهذا اللي يسويه ببساطة الميوكوليتكس. شلون تسويها؟ عن طريق إنها تكسر الروابط اللي بين جزيئات السبيوتم. أكو فد روابط اسمها دايسولفايد بوند، هي اللي تخلي جزيئات السبيوتم ملتصقة ببعضها وتنطي الثكنس مالته. فمبدأ عمل هذه الأدوية إنها تكسر الروابط اللي موجودة بين جزيئات السبيوتم وبعضها فتخفف لزوجته، وبالتالي راح تكح عادي ويخرج. بعد ما فهمنا مبدأ عمل الميوكوليتيك وإنه هي تأثر على الروابط اللي موجودة بين جزيئات السبيوتوم، فهنا لازم أنبهكم على فد بوينت صغيرة، إنه هي هذا النوع من الأدوية يكون كونترا إنديكيشن، ممنوع استعماله لمرضى الجاستريك ألسر أو قرحة المعدة، لأنه مثل ما هي اشتغلت على الروابط مال السبيوتوم وكسرتها، ممكن نفس هذا الإفكت يكون على الجدار الغلاف اللي يغلف جدار المعدة. فبالتالي هم already عندهم gastric ulcer، فأجي أني أنطيهم يوكوليتك يرقق هذا الجدار اللي موجود، فراح كلش يزيد الريسك of gastric ulcer، فبلاها المريض ارتجاع المريء وقرحة المعدة. وأيضا نقطة أخيرة عن الميوكوليتك، إنه هي اختيار جدا مميز وصحيح لحالات المريض اللي مسوي عملية ويقح. يعني أغلب المرضى يطلعون من العمليات تكون عندهم قحة كلش قوية، أما بسبب البنج أو غيره، فهاي القحة ممكن إنه تسوي سترينينج. فبالتالي الميوكوليتكس حيكون حل أمثل إنه هو يذوب البلغم بدون قحة أجريسيف. اكسبكتورانتس أو المقشعات، مبدأ عملها بكل بساطة إنه هي increasing volume and decreasing viscosity of sputum. شلون تزيد الفوليوم مالت السبيوتم؟ تزيده عن طريق إنه هي ترفع من أو تكثر من الووتر سكريشنز اللي موجودة حوالين السبيوتم، بالتالي راح يزيد الفوليوم مالته وأيضا تقل الفيسكوسيتي، فحيسهل خروجه. بنفس الوقت راح يزيد من السيلري موفمنت، فحيطلع البلغم أسرع. لكن هنا أني لازم أنبه المريض على فد موضوع، إنه أنت من حتستعمل أدوية الإكسبكتورانت حتزيد عندك القحة، لأنه مبدأ عمله هيجي على مود أني أخلص جسمك أو الصدر كله من السبيوتم اللي متراكم بيه، أنا حزيد من عملية القحة على مود ينظف الصدر أسرع. عندي هنا بعض الأمثلة عليها، اللي هو الجوايفينيسين، واللي هو لازم أني أنتبه إنه ما ينطي للأطفال اللي تحت سن ال6 سنوات. الأمونيوم سولز، أملاح الأمونيوم بنوعيها البيكربونات والكلورايد، الفولاتايل أويل مثل اليوكاليبتوس والبيبرمنت أويل، والإبيكاك سيروب والبوتاسيوم أيودايد، كلها أمثلة على الإكسبكتورانت. النوع الأخير من أدوية الكحة اللي متوفر بالصيدليات وتعدي مول سنس، ميزة هاي الأدوية إنه هي ما تحتوي على أي chemical ingredient أو active ingredient. أمثلة عليها هي الجليسرين، الليمون أند هاني، والسمبل لينكتوز. ميزتها إنه هي تنطيني soothing effect، يعني التأثير الملطف، وهي تكون harmless، ما بيها أي أذية على الإنسان اللي يستعملها، و inexpensive، أسعارها تكون غالبا مو غالية، ما تحتوي على أي مادة فعالة، وتعتبر خيار آمن للتشيلدرن وللنساء الحوامل أو فئة الناس اللي يستعملون أدوية هواية ما بيها أي interactions، لأن already ما بيها active ingredient. وبعد إنه الشيء اللي خلاها إنه هي مفضلة عند الأطفال طعمها طيب، ال pleasant taste مالتها خلاها مقبولة ومرغوبة من قبل الأطفال.